السلام عليكم. النهاردة أنا هعمل مشروب مكافح لكورونا، ولا ناخد تطعيمات تستهلك صحتنا وتستهلك جهاز المناعة بتاعتنا، ولا أدوية كحة وأدوية بلغم ومضادات حيوية ودوامة علاجات وملهاش حل وملهاش نهاية. كلها حاجات طبيعية مفيدة جدا للجسم، وبالعكس بتقوي الجسم. ويعني بمعنى أصح ده مشروب اسمه ضد كورونا، يعني هيخلي كورونا تخاف منك أصلا يعني، وتخاف من عيالك، لأنك أنت بتستخدمي كل يوم حاجات تقوي مناعة الولاد. وهي عبارة عن كوباية واحدة في اليوم بتعمليها عندك، وبتسخنيها تاني يوم من التلاجة، وعادي مش موجود في كل بيت. عندي معلقة وسط كركم. هستخدم الكركم مضاد الالتهابات في كل الجسم، بس مش الزور بس. مضاد للالتهابات ومضاد أكسدة جديد. الكركم بينقي الصدر. الوصفة دي مهمة جدا للي عندهم بلغم شديد على الصدر، عندهم كحة، عندهم سيلان أنف، عندهم رشح، حساسية أنف. وكل الناس موجودة دلوقتي عندها حساسية أنف، فإحنا هنستخدمه الوصفة ديت ضد كله، شاملة كله، وحسن بها كمان وظائف الجسم. يبقى أنا الكركم مضاد لأي التهابات موجودة في الجسم بصفة عامة. هستخدم الجنزبيل. أنا قطعة اهيت. ما عندكيش جنزبيل طازة، هتستخدمي معلقة كبيرة بودرة جنزبيل، وهقطعها وبالقشرة بتاعتها، بس أنا هغسلها وانضفها وأقطعها وهبشرها بالقشرة بتاعتها. آه، معلقة حبة البركة، هي خشنة اهيت موجودة عادي، عندك ناعمة يبقى معلقة أصغر من دي بشوية. دي معلقة وسط حبة البركة. معلقة قرنفل. وحطيت أنا كماني معلقة وسط زي ديت، معلقة قرفة. يبقى أنا الكركم، قرفة، معلقة. احنا حطينا معلقة زي دي كده كركم، معلقة وسط كركم، معلقة بودرة كبيرة جنزبيل، معلقة وسط زي ديت حبة البركة، قرنفل. دي كلها القرنفل معروف انه مضاد للفيروسات والبكتيريا، وبينزل الضغط يا جماعة، يعني ضغطهم عالي بينزل الضغط. حبة البركة بتحسن وظائف الجهاز التنفسي، وبتعالج أمراض كتير في الجسم. يعني مهمة خالص إنك تشربيها، وأقصى حد ليها في اليوم كامل. لو عندك معلقة هتبقى معلقة زي دي كده في اليوم كامل، بس أكتر من كده لأ. يبقى حبة البركة هنا معمولة للجهاز التنفسي، مهمة. الجنزبيل مهم عشان مضاد للهستامين، وبينشط الجهاز الجسم، ومضاد الالتهابات والتهابات المفاصل. ويعني الوصفة ديت مهمة جدا، أنا بستخدمها علشان صدري وعلشان تقوي المناعة، وفي نفس الوقت كماني هستخدمها استنشاق. يعني اللي هم عندهم بلغم، عندهم دور الالتهاب، البرد، الرشح، الكلام، الحاجات دي كلها، التهاب في الجيوب الأنفية، بتستنشقيها وبتشربيها. هحط على المقادير اللي أنا قلت عليها 4 كوبايات مية، واغليهم. وبعد ما اغليهم ارجع لك. هنا انا بعد ما غليت المكونات وحطيت عليهم ورق غار، حوالي 4 ورقات، نسيت اقول في بداية الفيديو. يبقى انا هنا معايا جنزبيل، معلقة جنزبيل كبيرة بودرة، او نص قطعة زي ما انا عملتها. معلقة صغيرة وسط كركم، معلقة وسط حبة البركة، معلقة وسط قرنفل، معلقة وسط قرفة، مع ورق الغار. بعد ما طلع هقوم انا عندي نقعة لبان مر. ده في الوصفة اللي قبل كده اللي انا استخدمتها في الفيديو اللي قبل كده، وقلنا فوائد لبان المر للصدر، والكورتيزون طبيعي بيقوي المناعة. هعمل كوباية كاملة، او طبعا انا برجه الاول، كوباية كاملة
أنا حاطة هنا حوالي 6 كوبايات من 4 كوبايات من على الوصفة دي، 4 كوبايات أو 5 كوبايات على المقادير ديّة. حطيت كمان كوباية أهيّة لبان مُر. دي باصفّيه، وبعد ما أصفّيه هارجع لِك. هنا يا جماعة أنا صفّيته بعد ما إحنا نزل هو وقف على البوتاجاز حوالي 5 دقايق بس لحد ما بس غِلي. وطلع لي كمية تكفّي 4 أفراد. وممكن تكفّي 4، يعني هي من 4 كوبايات ل5 كوبايات تكفّي. آآ أدي الكوباية أهيّة. بابدأ لو أنا هادّيها للأطفال أحُط لهم أحلّيها بالعسل، و أعصُر عليها عصرة ليمونة علشان فيتامين سي عشان تقوية المناعة. يبقى أنا هنا آآ استخدمت كل حاجة حاربت بيها الفيروس: ليمون، كركم، جنزبيل، حبّة البركة، قرنفل، قرفة. الوصفة دي ممكن يتحط عليها معلقة كمون ولكن طعمها هيبقى مخالف، علشان كده أنا ما حطيتش الكمون. لما لو كان عندك حد عنده برد عنده تعبان بتستخدمي الوصفة دي كوبايتين في اليوم، كوباية الصبح وكوباية بالليل. للمناعة كوباية واحدة كل يوم وعلى طول، مش مضرة أبدا، بالعكس. كوباية واحدة الصبح، ممكن تستخدميها على غير أو تستخدميها بعد الفطار. أنا دايما بحب الحاجة بعد الفطار، مش بعد الفطار مباشرة، في النص يعني ما بين الوجبات. كوباية واحدة لتقوية المناعة للكل، بالعسل والليمون، عصرة ليمونة، وتشرب لكل الأسرة. للي عنده برد، عنده رشح، عنده زكام، عنده جيوب أنفية، عنده التهاب، عنده بلغم في صدره، بيكح، عنده أي شيء من أعراض كورونا، بيستخدم هنا، بيستنشق البخار بتاعها آه، حوالي 5 دقايق ويتشرب وهو سخن. افرضي عندك كمية فضلت في التلاجة، ما بيحصلش أي حاجة لمدة أسبوع عادي، بتطلع منه كل يوم وتسقي عيالك. أنا عشان خاطر يا جماعة المناعة وضعف المناعة وإحنا خايفين على أولادنا وخايفين على أسرنا، فاستخدمي المشروب ده. أنا المشروب ده مش مألفاه، أنا واخداه من واحدة زميلتي تونسية ولكن أنا أضفت عليه. وتحية بالمناسبة للشعب التونسي. آه، دي الكوباية ديت أساسية في يومك كامل، أنت وولادك تشربيها أو تدعي لي، وهتلاقي المناعة، هتلاقي الجهاز التنفسي اتحسن، هتلاقي لو عند ولادك عندهم حساسية أنف وفي رشح دايما هتلاقي الرشح اختفى، هتلاقي صدرهم اتحسن، هتلاقي بتناموا ما بتسمعيش صوت لبقهم، ما بتديلهمش بخاخات كورتيزون، ما بتديلهمش حبوب حساسية. ديت انت كده استخدمت معاهم فيتامين سي، استخدمت معاهم الوصفه دي مع زياده اكل البرتقال، او ان استخدمت قشر البرتقال بتستخدميه لمده 10 ايام، كوبايه واحده بس من منقوع قشر البرتقال لمده 10 ايام فقط اثناء المرض، مع كوبايه كمون لوحدها اثناء اليوم لتحسين الجهاز التنفسي. ده كل الوصفه دي كلها على بعضها بتعمليها اثناء مرض اي حد بالجهاز التنفسي. وربنا يبعد عنكم أي شر وأي حاجة، وأتمنى لكم الصحة والسلامة ليكم ولأسركم، وربنا يحفظكم ويحفظنا جميعا ويحفظ أمة محمد أجمعين. دعائي: اللهم اجعلنا من أصحاب الوجوه الناظرة المستبشرة إلى ربها ناظرة. اللهم آمين لي ولكم ولأمة محمد أجمعين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.